السلامة البنات، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي على خير؟ سمحوا لي تعطلت عليكم هاد بعد الايام، لان بصراحه كنت مشغوله. اليوم يلا جيت من الخدمه، دابا عاد دخلت من الخدمه، قلت ان شاء الله مع نوجد ولادي الماكله، قلت علاش لا ما نشاركش معاهم الوجبه ديال اليوم عندنا الوجبه سهله دغيا دغيا. عندي هنايا سلايسز د تشيكن، ها هما كنقطعهم البنات هكذا على الطول، هيدا ما تخليوهمش غلاطين باش يطيبوا لكم، هكذا البنات قطعوهم على الطول ياك. كنضيفو هنايا عندنا المعدنوس والقزبر، عندي السحتار ها هو، عندي هنايا الابزار، معلقه ديال الابزار، معلقه ديال الشكنجبر، معلقه ديال البابريكا، فلفل غابره والكيمون. هنايا عندي نص معلقه ديال كنور ديال الدجاج، وعندي 4 ديال الفصوص ديال الثومه ها هما. وهنايا عندنا الجنجلان، صلاة على النبي، عندنا طحين البيض الفرص، وعندنا 2 البيضات مطربين بشويه ديال الملحه وشويه ديال الحليب باش ما كيبقاش فيهم ديك النكهه. غنبداو بسم الله بمشيئه الله. غنضيف السحتار ونضيف معاه المعدنوس والقزبر، ها هما البنات، يعني معلقه كبيره ديال المعدنوس ومعلقه كبيره ديال القزبر. غنضيف الثومه وكنور، ها هما البنات غنضيفوهم، يدي مغسول عندي يعني ماشي مشكل. غنضيف بابريكا وكيمون، ها هما. غنضيف الشكنجبر، ها هو البنات. غنضيف الابزار، ها هو البنات. ونعملو ها شويه ديال زيت الزيتون، ماشي بزاف البنات، ها 2 معالق ها هما عندي هنايا ديال زيت الزيتون، ماشي بزاف، ها هو. وندمج كلشي مع بعضو بيدي، يعني ماشي ما كاين تشكلات، يعني ها يدي مغسولين هكذا. هكذا البنات نخليوه شويه باش يشرب ديك المقادير ديالو، يشربوا مزيان، ها هما كيجيو البنات الروعه كيجي الدجاج، كيجي غسال الصراحه، والله الا غنجربوه وردوا عليا الخبر، راه كيجي الروعه يعني ممتاز كيجي. نشوف يدنا، غنخليه يرتاح ونبدا معكم باوبجين. اوبجين هو يعني الزعلوك، ولكن الزعلوك ماشي بالمقادير ديالنا، يعني الزعلوك بالمقادير التركيه. غنخليه شويه على ود ما يرتاح باش يشرب ديك التوابل ديالو باش يشربوا. غنحطو على جنب هنايا ونحضروا مع بعضنا. ها هو اوبجين عندي هنايا، ها هما عندي هنايا اوبجين، عندي مطيشه ياكو، عندي مطيشه، عندي اوبجين. دابا نعطيكم المقادير باش تمشيو دقه مع بعضنا باش يجيكم داكشي ساهل، يعني ما تعذبوش، يجي داكشي دغيا. المقادير دابا نحضرها. ايوا البنات كيفاش ان شاء الله قرب رمضان، يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحه والسلامه والرزيقات. هادشي اللي كاين، ها المقادير ديالنا البنات ساهلين، يعني ما كاينش شي حاجه صعيبه، مقاديرنا سهله ودغيا هادشي كيتصاوب، يعني ما كاينش مشكله دغيا. ها هما البنات
انا جبت المقادير ديالي. بلاتي نجوز واحد المعلقه، ها هما واحد المعلقه باش نعمل هذا. غنبداو بالمقادير. هنايا عندي هاد البنات جوج د الزعلوكات، قسمتهم على النص، شطرتهم وقطعتهم. راه قطعتهم ما كيتقطعوش صغار، وبالقشره ديالهم ما تزولولاش القشره، ما كيتقطعوش صغار، كيتقطعوا هكذا كبار. شفتي الضمط ديالهم كيتقطعوا كبار. هنايا عندي الفلفل، فلفل احمر، يعني عندكم فلفل احمر، فلفل خضار، فلفل صفار، فلفل اورنج، يعني اي فلفل. ها هو. هنا عندنا مطيشه حتى هي بالزبلها، بالزبل ديالها، بكلشي ديالها كتقطع كبيره. هنا عندي ثومه مطحونه مع زيت زيتون وسكنجبر ناتورال، يعني سكنجبر فريش ماشي هذا. هنا عندي جوج معالق ديال القزبر، ها هما مقصين. هنا عندي كنور، ها هو. هنا عندي معلقه ديال الكيمون، معلقه بابريكا فلفل غبره، وجوج معالق ديال زيت زيتون. يعني سهله. وهاد الطريقه ديالو باش يتحضر، كنشبرو، كنسخنو الزيت، كنشبرو هاد اوبيجين ديالنا، هاد اش كيقولوا له يعني البرنجال ديالنا هكذا، شبروه نطيحوه يتقلى. كيكون عندنا الزيت سخون باش ما يشربش الزيت البنات، حيت كل ما كانش سخون غيشربنا الزيت. هنايا خصنا ما يشربش الزيت. فهمت البنات؟ ما خصناش يشرب الزيت، واخا كيتقلى راه ما خصوش يشرب الزيت. راه البنات الناس ولا شافوه يقولوا راه كيجي مزيت ولا كيجي هذا، والو البنات، تماما البنات ما كيجيش مزيت. دابا هنا كنحضر هذا باش هاي يتقلى، نحطوه هنايا، نعدلو هنايا باش ما يسوفناش الزيت. من نقلي البنات كلشي، لان غنقلي اوبيجين، غنقلي معاهم نزولو وغنعملو يتقطع، غنقلي الفلفل، غنقلي مطيشه. من بعد ما نقلي كلشي نرجعو مع بعضياتنا باش نشوفو كيفاش تم كلشي. هنا البنات عاود رجعنا مع بعضياتنا. غنشعلو العافيه، غنضيفو زيت الزيتون، ها هو. غنضيفولو القزبر، غنضيفو معلقه ديال السكنجبر، جوج معالق ديال السكنجبر و السكنجبر مشات لي الهضره، السكنجبر والثومه وزيت الزيتون. غنضيفوها شويه داع بكريم، ها هو كيتحمر. غنضيفو معلقه ها هي ديال الكيمون، غنضيفو معلقه ديال البابريكا تكون عامره، ها هي البنات. ها هما البنات. ها نخمسو كلشي، نخلطوه مع بعضو هكا. مورا هادشي نديرلكم، نوريكم كيفاش كنقليو ديك الصدار بالدجاج. ها هو خليو هذا يتحمر مزيان. وها هو ديك الاوبيجين ديالنا، الزعلوك ديالنا والفلفل ومطيشه صافيك. مين يتحمر لنا هذا، ها هو كيتحمر هكا. خليوهاش البنات حركوا، ما يخليوهاش هذا باش ما يلصقش. دابا البنات غنضيف له هذا الزعلوك وهذا كله ونخلط.
يتحمر مزيان فوق البوطه هكا. ياخد الحق ما تبزعوهش، ماشي بحال البرنجال ديال المغرب، يعني هذا كيبقى كيشوفك كما كيقولوا. من بعد ان شاء الله من تالي نشوفوا الشكل ديالو النهائي. زين البنات، ها هو الشكل كيفاش كيجي، يعني كيبقى باين ما كيتهداك. شفتوا كيفاش كيبقى باين، يعني كيبقى باين. هنايا دابا احنا خلينا الدجاج ديالنا يرتاح. هنايا عملت الزيت يسخن. دابا البنات غنصاوبو هكذا سهل، يعني غنحطو غنزلو هنايا، يعني ماشي شي حاجه. ننزلها هنا في البيضات. شنو صراحه هذا يدك كيتوسخ شويه، هادكو هنايا عند شفتو هكذا. شتي حتى كيوز الجنجلان ديالو، ونحطوه عاود نطمطو. عاود نفس العمليه. الاولي الطحين، ها هو. ثاني البيض، ها هو، قطروه شويه من البيض. ثالث الجنجلان يعني السمسم. ساهله البنات. بون نكمل العمليات ديالي ديال كيما وليتكم ديال الطاي، ومن بعد نرجعوا في الشكل النهائي. وهنايا البنات عاود رجعنا مع بعضنا باش نوجدوا الحمص. حمص هنايا ديك الحمص ديال الحمص كنشري ديك المعلب، ها هو. كنغسلو، ها هو هنا. كنغسلو يعني شي 2 ولا 3 المرات، وكنحطو كننزلو هنايا. هنا عندي 2 فصوصه ديال الثوم، نص ليمونه. عندي الطحينه، ها هي الطحينه، ها هي البنات الطحينه هي هذه، ها هي كيف عامله. هنا عندي زيت الزيتون، ها هو. هنا عندي كمون، ها هو. المهم غنبداو مع بطاطنا. هذا عندي الخباط، واسمحوا لي نسيت عندنا كاس الماء باش كندمجو كلشي مع بعض. هنايا غنضيف الحميص، طاحوا بعد الحميمصات. غنضيف هاد 2 ريوس ديال الثومه. غنعصر الليمون، زولت البنات العظام، ها هو. باقا وحده هبطت لي، نزولها صافي. ها هي نزولتها. غنضيف 2 معالق ديال زيت الزيتون. غنضيف معلقه شويه ديال الكيمون، ماشي معلقه كامله، نمسحها. ونضيف معلقه هكذا، ها هي معلقه هي ديال الطحينه كامله. الطحينه البنات كتباع في اي حانوت تركي، في اي حانوت يعني اسلامي، يعني في اي حانوت مشيتو كتجبروا. وبغيت نقول لكم على الدجاج اللي عملت به السمسم، اللي عملته في التنجلان. ولا كاين الناس ما كيعجبهمش السمسم، يعني ما كيعجبهمش التنجلان، يمكن له يضيفوا له بالرياضو، يعني خبز ديك الخبز المهرمشه، يعني الخبز مطحونه. ها هو بنات نبداو نطحنوا مع بعضنا. كنسمعوا الكسره، كنزيد واحده قدامها، جبت واحده خضراء ديال التليفون. والبنات نكمل التطحين ونرجع. المهم البنات، وهكذا كان الشكل ديالنا النهائي ديال الاكله ديالنا. اوبيجين ها هو كيف جانا. التزيين نتوما ولي هدكتو عندي مزيان بشيبه ديال القزبر، حيت هو فيه القزبر. ها هو هذا الدجاج ديالنا. شفتوا البنات كيفاش كيجي. انا نقسم معكم وحده وتشوفوا. ها الله،
خاصني بالموس واقيلا. شفتوا البنات ها هو كيفاش كيجي، شوف الشكل ديالو، يعني كيجي طايب. انا قلت قبل يعني البنات اللي ما كيعجبهمش الدجنجلان يمكن لهم يعملوا الخبز محكوك، يعني بان رايادو كيقولوا له بالاسبانيول اوبس. ها هو. وهنايا البنات عندنا الحمص ديالنا مباك ملي كنطحنوه. وسمحوا لي نسيت ما قلت لكم على الاضافه ديال الملح، نسيت ما قلت لكم شي الملح كتضيفوا على حسب المذاق اللي نتوما باغيين، كتضيفوا على حساب نتوما. يعني انا ضفت نص معلقه ديال الملح، ديك المعلقه ستيتوا، وفوق هادشي كامل زيت شويه ديال الليمون. يعني ولا كانت الافضل ليمونه ستيتوا احسن من نص. يعني هذا الشكل ديالنا النهائي ديال الاكله ديال اليوم. ها هي البنات، خفيفه داغيه سهله، يعني ما فيهاش شي صعوبه، داغيه. التزيين على حسب نتوما والتزيين اللي كتبغيو. ونشوفوا البنات فرصة سعيدة إن شاء الله بأكثر من جديد، ومع تشكيلات جديدة بزاف، وأكلات سريعة بزاف، وأكلات خفيفة بزاف. ونشوفوا إن شاء الله. وبسلامة الجوهرات ديالي الحبايب ديالي، بسلامة عليكم، نتشوفوا في فرصة قادمة إن شاء الله. بسلامة عليكم، باي باي. ما تنساوش، نسيت بعدا، ما تنساوش تعملوا اللايكات بزاف، لان اللايكات بزاف هما اللي كيطلعوا الشوفات ديالكم بزاف، وهما اللي كيشجعونا يعني نشوفوا لكم نشوفوا نعملوا نفيدوكم بزاف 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 الاشياء. ولهذا يعني خليو سبسكرايبس بزاف، وخليو اللايكات بزاف، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله نقدم لكم الاكثر والاكثر واكثر ما عندي. يلا الجوهرات، السلام عليكم. سلام البنات، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي على خير؟ سمحوا لي تعطلت عليكم هاد بعد الايام، لان بصراحه كنت مشغوله اليوم. يلا جيت من الخدمه، دابا دخلت من الخدمه، قلت ان شاء الله مع نوجد ولادي الماكله، قلت علاش لا ما نشاركش معاهم الوجبه ديال اليوم. عندنا الوجبه سهله دغيا. عندي هنايا سلايسز د تشيكن، ها هما كنقطعهم البنات هكذا على الطول، هيدا ما تخليوهمش غلاطين باش يطيبوا لكم، هكذا البنات قطعوهم على الطول ياك. كنضيفوا هنايا عندنا المعدنوس والقزبر، عندي السحتار، ها هو. عندي هنايا الابزار، معلقه ديال الابزار، معلقه ديال الشكنجبر، معلقه ديال البابريكا، فلفل غبره والكيمون. هنايا عندي نص معلقه ديال كنور ديال الدجاج، وعندي 4 ديال الفصوص ديال الثومه، ها هما. وهنايا عندنا الجنجلان، صلاة على النبي. عندنا طحين البيض الفرص، وعندنا 2 البيضات مطربين بشويه ديال الملحه وشويه ديال الحليب باش ما كيبقاش فيهم ديك النكهه. غنبداو بسم الله بمشيئه الله. غنضيف السحتار، ونضيف معاه المعدنوس والقزبر، ها هما البنات. يعني معلقه كبيره ديال المعدنوس ومعلقه كبيره ديال القزبر. غنضيف الثومه وكنور، ها هما البنات، غنضيفوهم. يدي مغسول عندي يعني ماشي مشكل. غنضيف بابريكا وكيمون، ها هما. غنضيف الشكنجبر، ها هو البنات. غنضيف الابزار، ها هو البنات. ونعملو ها شويه ديال زيت الزيتون، ماشي بزاف البنات. ها 2 معالق، ها هما عندي هنايا ديال زيت الزيتون، ماشي بزاف، ها هو. وندمج كلشي مع بعضو بيدي، يعني ماشي ما كاين تشكلات، يعني ها يدي مغسولين هكذا. هكذا البنات، نخليوه شويه
باش يشرب ديك المقادير ديالو، يشربوا مزيان. ها هما كيجيو البنات الروعه كيجي الدجاج، كيجي غسال الصراحه. والله الا جربوه وردوا عليا الخبر، راه كيجي روعه يعني ممتاز. كيجي نشحن يدنا، غنخليه يرتاح ونبدا معكم باوبجين. اوبجين هو يعني الزعلوك، ولكن الزعلوك ماشي بالمقادير ديالنا، يعني الزعلوك بالمقادير التركيه. غنخليه شويه على ود من يرتاح باش يشرب ديك التوابل ديالو، باش يشربوا. غنحطو على جنب هنايا ونحضروا مع بعضنا. ها هو اوبجين عندي هنايا، عندي هنايا اوبجين، عندي مطيشه ياكو، عندي مطيشه، عندي اوبجين. دابا نعطيكم المقادير باش تمشيو دقه مع بعضنا باش يجيكم داكشي ساهل، يعني ما تعذبوش، يجي داكشي دغيا. المقادير دابا نحضرها. ايوا البنات كيفاش ان شاء الله قرب رمضان، يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحه والسلامه والرزيقات. هادشي اللي كاين. ها المقادير ديالنا البنات ساهلين، يعني ما كاينش شي حاجه صعيبه. مقاديرنا سهله ودغيا هادشي كيتصاوب، يعني ما كاينش مشكله دغيا. ها هما البنات، انا جبت المقادير ديالي، بلاتي نجوز واحد المعلقه. ها هما واحد المعلقه باش نعمل هذا. غنبداو بالمقادير. هنايا عندي البنات جوج د الزعلوكات، قسمتهم على النص، شطرتهم وقطعتهم. راه قطعتهم ما كيتقطعوش صغار، وبالقشره ديالهم ما تزولولوش القشره، ما كيتقطعوش صغار، كيتقطعوا هكذا كبار. شفتي الضمر ديالهم كيتقطعوا كبار. هنايا عندي الفلفل حمار، يعني عندكم فلفل حمار، فلفل خضار، فلفل صفار، فلفل اورنج، يعني اي فلفل. ها هو هنا عندنا مطيشه حتى هي بالزبل ديالها، بكلشي ديالها كتقطع كبيره. هنا عندي ثومه مطحونه مع زيت زيتون وسكنجبر ناتورال، يعني سكنجبر فريش ماشي هذا. هنا عندي جوج معالق ديال القزبر، ها هما مقصين. هنا عندي كنور، ها هو. هنا عندي معلقه ديال الكيمون، معلقه بابريكا فلفل غبره، وجوج معالق ديال زيت زيتون، يعني سهله. وهذه الطريقه ديالو باش يتحضر، كنسخنوا الزيت، كنشبروا هذا اوبيجين ديالنا، هذا اش كيقولوا له يعني البرنجال ديالنا، هكذا شبروه نطيحوه يتقلى. كيكون عندنا زيت سخون باش ما يشربش الزيت البنات، حيت كنا ما كانش سخون غيشربنا الزيت. هنايا خصنا ما يشربش الزيت. فهمت البنات؟ ما خصناش يشرب الزيت، واخا كيتقلى راه ما خصوش يشرب الزيت. راه الناس ولا شافوه يقولوا راه كيجي مزيت ولا كيجي هذا، والو البنات، تماما البنات ما كيجيش مزيت. دابا هنا كنحضر هذا باش هاي يتقلى، نحطوه هنايا، نعدلو هنايا باش ما يسوفناش الزيت. من قلي البنات كلشي، لان غنقلي اوبجين، غنقلي معاهم نزولو ونعملو يتقطع، غنقلي الفلفل، غنقلي مطيشه. من بعد ما نقلي كلشي نرجعو مع بعضنا باش نشوفو كيفاش تم كلشي.